بروفيسور إزريق، ما هو تقييمك أنت أولا لمدى التغيير، إن كنت قد لامست أي تغيير في الأجواء في واشنطن بالنسبة لقضايا الشرق الأوسط، وما هو تقييمك لما حققه الرئيس باراك أوباما أم لم يحققه في قضايا الشرق الأوسط خاصة في القضية الفلسطينية؟ سأجيب على السؤال، بس هناك شيء يستفزني وأرى هناك مناسبة لتصليح لغوي. الفلسطينيون لا يناضلون من أجل السلام، الفلسطينيون يريدون العدالة والحرية والسيادة والاستقلال. الآن ذلك سيؤدي إلى السلام حسنا، لكن ما يحدث الآن الحديث عن لا يوجد سلام، ما في حرب، ما في عنف، ما في شيء، هي في سلام. الحديث عن السلام وكأنه السلام يجب أن يقود إلى السيادة هو حديث معكوس. السيادة والحرية والاستقلال هي التي تقود، والعدالة هي التي تقود إلى السلام. الحديث يجري الآن وضع السلام وكأنه شرط، وقفوا كل شيء، يعني ممنوع تقاوموا الاستيطان، ممنوع تقاوموا الاحتلال، وهذا قد يؤدي إلى السلام. أنا برأيي هذا الكلام يفرغ مفهوم السلام من أي معنى. الفلسطينيون ليسوا في حرب مع إسرائيل، الفلسطينيون في حالة احتلال مع إسرائيل، بس هذا التصحيح اللغوي والمطب اللغوي الذي يقع فيه أيضا المتحدثين العرب والفلسطينيين. الآن بما يتعلق، أنا أعتقد أوباما قد يكون جاء بنوايا حسنة أو بقدرة على الاستماع إلى الصوت العربي تفوق قدرة بوش على الاستماع وتفهم قضايا المنطقة، لكن احنا مش موجودين عند ثيرابيست، احنا نعمل بالسياسة. أنا تخوفي هو أن يكون المستقبل أصعب، بما معنى أنه أوباما خلق أسبقية، خلق حالة أنه حاول الضغط على إسرائيل، وضع شروط وتراجع. لحد اليوم ما حدا حط هالالتيماتوم بهاي الوضوح غير جيمس بيكر بال 1990، بس يومتها نجح. الآن هذا قد يخلق أسبقية أنه أمريكا غير جادة أو لا تستطيع، ويزيد قدرة إسرائيل وثقتها بنفسها أنه حتى أمريكا لن تستطيع أن توقفنا. فبهذا المعنى الكلام المعسول الذي ابتدأ فيه أوباما إدارته والألتيماتوم الذي وضعه والتراجع الذي قام به هو أسوأ شيء ممكن يحصل. كان من الأفضل أن لا يقول كلاما معسولا ولا يضع ألتيماتوم ثم يتراجع عنه. إنما هل هذا الخطأ، إن صح التعبير، خطأ باراك أوباما 100%، أم أن هناك جهات أخرى من بينها الجهات العربية تتحمل جزء من المسؤولية؟ طبعا أنا طبعا لا ألوم أوباما. هناك بعض العرب تتحمل جزء من المسؤولية في إطار العمل أو عدم العمل هنا في واشنطن. يعني الجاليات العربية تعمل إذا كان هناك موقف عربي موحد. بعض العرب تعامل مع صعود أوباما بفرح الطفل الذي يعني بتجيب ينتظر هدية من والده في حفلة عيد الميلاد. لا توزع هدايا، ولا في بابا نويل بوزع هدايا على الساحة الدولية. إذا كان هناك ضغط عربي منسق على أمريكا قد تغير سياستها، بس ليش أمريكا تغير سياستها ما دام ما فيش ضغط عربي على سياستها الخارجية، والنفط يتدفق بحرية والأموال موجودة في المصارف الأمريكية؟ أمريكا لن تتبرع بأن تغير سياستها إذا لم يوجد ضغط من هذا النوع. طبعا يعني هذا الأمر مفروغ منه. نحن لا نلوم أوباما، اللوم هو ليس حديث السياسة في هذا الموضوع. أنا بعتقد أنه كان هناك شباك من الإمكانيات، بمعنى أنه أوباما مفتوح على سماع وجهات نظر وقابل أن يضغط عليه، يعني هو مستعد قد يكون، لكن لا يوجد ضغط عربي. وأوباما اكتشف أنه ظاهر أنه عالم السياسة شوي معقد أكثر من عالم الخطابات. بروفيسور كابشن، ما رأيك؟ I think that there is a fluidity أن هناك سياسة سياف في أمريكا لم تكن موجودة من السابق، وهناك خطابا حول ونقاشا حول السياسة الأمريكية في الشرق الأوسط، وهي أكثر انسجاما من ذي قبل، وهذا خلق هامشا للمناورة. السؤال الأساسي هو هل نصل إلى مرحلة تتمكن فيها الأطراف من جلوس إلى طاولة المفاوضات والتحدث، وحيث تكون الدول العربية مستعدة
لتقديم بعض البطاقات بشأن دفع عملية السلام إلى الأمام. أعطيك آخر فرصة في هذه الحصة 30 ثانية بالنسبة لمسألة من المسؤول عن ما هو حاصل الآن في واشنطن. هل هو الرئيس باراك أوباما أم هل هو انعدام عمل عربي مشترك وموحد؟ يعني باختصار انه الاداره الامريكيه مع الانظمه العربيه بالاضافه الى المنظمات العربيه والاسلاميه التي هي ادوات بيد السلالات النفطيه، كما انني اعترض على ما قاله الضيف تشارلز بان هناك نقاش. اين هو النقاش اسال تشارلز؟ هل هو في الكونغرس الامريكي في البيت الابيض ام في الصحف الامريكيه؟ طيب. الامر هو ما كان عليه اسرائيل وجهة نظر واحدة في أمريكا. شكرا البروفيسور أسعد أبو خليل، مع للأسف داهمنا الوقت. شكرا لك في كاليفورنيا، شكرا على وقتك وانضمامك إلينا. شكرا.